بلدية سيدي سعادة، من الغرب بلدية على قداه يبداو يخدموا premier service؟ على قداه؟ 11. 11. Oui. المرقه سخنوها باش ما يكونش بارد، خليها فوق الطابون تسخن باش كي يلحقوا ما يكونوش بارد. طعام، بارك الله فيك. اللي هو المرقه سخنة باش ما تبردش. واه، واه. ولادي. ما ديرولناش الطابونات هذه، parce que كي تكون كاينه طابونه ولا زوج الطياب يتعطل، يسخن الماء ومن بعد يقلعها ومن بعد يجيب الاخرى باش كذا. هذه لازم يكون عندك 4 ولا 5 feux يقديو في ضربه واحدة. يقدر كان جا عندكم الطابونات هنا كان توكلوا les deux services حتى 5 تاع العشية، parce que الطياب يكون. مطاعم جدد راهم يديروا لهم les batteries، المطاعم القدم كاين عندهم مازالهم. Il faut chercher une solution définitive. Oui. Même الا كان كي يكون كاين un espace، واش هي une batterie la haute كيما هكذا Oui. وخلاص. على حسب التوصية تاع السيد الوالي نديروا une tente، mais رانا حين بلي reliquats نبنيو لها une. ماشي انا اللي قلت لكم ديروا la tente، ماشي انا. Non. باش نتفاهم، انا اني سمعتني واش قلت في الاجتماع. Oui, bien sûr. D'accord. سمعتك، oui. وين تنجي ندشنها؟ ان شاء الله ندشنوها في la rentrée scolaire. وين؟ 2024 2000 بالك اوت ولا. Et pourquoi ne pas oser un ولا peu plus؟ جوان. ها؟ جوان. لا لا، pour علاش يا اخي les reliquats كاينين. ايه، نجمعوهم نديروا des Vous lancez les travaux tout de suite Le وتكلوا على ربي. ان شاء الله. لا لا، vous lancez les travaux puisque On lance les procédures. La source, le financement لقيتوه. ها صبناه. هربحوا شوية وقت وفهنيونا من la procédure. إيه، on va lancer Délai de les réalisation تاع une cantine شحال؟ Une salle polyvalente شحال؟ Un peu plus. ها؟ لا، عندنا واحد 4 mois. Non. لا لا، اللي توجد Non. بعد les vacances تاع الربيع. Deux mois, c'est beaucoup. نجيكم هنا. اللي شدنا الاخر سيدي الوالي اللي شدنا. Le coffrage. ال coffrage اللي شدنا هذيك ال délai تاع 28 jours. Coffrage. هذا اللي يقتلنا. ايه. حنا كي رانا نديرو دروك رانا كي يكمل. ندشنها بعد les vacances تاع الربيع. شاء الله. الاجراءات تتعلق بكم انتم، ما تبداش تتفلسف عليا دروك. تسمع.